شاي. إكرام. شكرا عمو. عمو عندكم سكر؟ إكرام. تفضل. شكرا عمو. أهلا. عمو عندكم خل؟ عمو عندنا ثلاث أنواع خل، في خل أبيض، في خل عنب، في خل تفاح. أنت إيش بدك؟ تفضل عمو، هاي كاسة. No, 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 no.